عندكش ياسأل انت concernant العرس؟ دخلنا نحن حتى الخطبة ما حكيناش عليها. ليه؟ طول احنا طول. هاي bon. العرس، ما عندكش ياسأل على العرس؟ باهي، ترى روحك تعيش في تونس بعد العرس؟ اوه، سؤال هايل هذا. خاطر streaming وكل، je pense البرا plus انت développé توا que تونس. تعرف جيتني في اكثر موضوع على يامات داخل لي train في مخي. دق عليها ميل. والله معلمه، قسم بالله والله معلمه. به، سؤالك حلو. نرى روحي نعيش في تونس؟ والله نحب، انا مشكلتي تونس معناتها. شكون ما يحبش تونس؟ نعرف، اما انا نحبها برشا الحقيقه، خاطر عندي ال cercle نتاعي، امي وبابا عايش معاهم، نستريمي في دارنا، نحبهم برشا، عندي خواتي، صحابي زاد المقربين، عندي كالحومه هذيك نحبها انا، فهمتي؟ نحب كالقهوه نتاع الحومه، ولا كي يجي نفيق صباح خير عم ابراهيم، كذا عامل، هذا نجح، كذا، محلاه هذيك. اما malheureusement قاعد ان شاء الله نخمم اني معناتها نخمم اني باش نخرج، فهمت، من تونس. الوجهة ما زالت ماهيش محدده، قاعد نشوف وين ال domaine نتاعي وين فما خير فيها الحكايه. اما ما نشوفش روحي نعيش على طول برا الحقيقه، على طول على طول. ممكن ليه، ممكن توا عمري 27 سنه، نعمل هكا expérience تاع عامين، فهمتني؟ الله اعلم، وحدي، معايا شكون، معناتها سواء كان طفل ولا بكشي، معناتها تبدا الطفلة اللي معاك، اللي انت وياها، هي تبدا زاده تخدم غادي ولا كذا، en tout cas غربه تتعاونوا عليها وكهو. donc نتصور روحي ديما باش نرجع لتونس الحقيقه، هذه الحكايه، اما زاد نحب نخرج. هو باهي راهو، كان كيف يقولوها، تبديل السروج ما فيه راحه، فيه راحه، voilà. معناتها باهي كي تخرج من zone de confort نتاعك. بالكش كان باش تخرج من zone de confort، ما هو مش بالكش، sûr، كان باش تخرج من zone de confort باش tu vas معناتها باش تولي مخير، تولي version مخير. هو انا باش نخرج من zone de confort على اني نحب نقدم في حياتي و carrière ي. فهمت، ونحب زيد نحب نعمل expérience باش ما نندمش عليها كي يقدم بيا العمر ونقول اه يا ليتني كان مشيت. donc خلينا نمشي وناكل شوية كفوف وناكل شوية حلو، فهمتني، وكذا وكا، هذيك هي يعني. Exactement.